دلوقتي معاكم على طول، دهي النار عاليه بتاعتي. نقول ايه؟ استنى، الورق كتير اهو. معايا التوميه، معايا كوبايتين ميه، معايا معلقه النشا، الميه قد النشا. عايز تحطي بقى تعملي مقدار 4 كوبايات، مفيش مشكله، دي لسه قدامها شويه اهو. ومعايا ملح وخل وعصير ليمون وثوم مفروم وزيت، ده بقى تدريجيا هوريكم هنعمله ازاي. اهم حاجه عندي الاول نجيب معلقه، هحط الميه بتاعتي، دول ايه حوالي كوبايتين اهو، ان شاء الله يطلعوا كوبايتين. وهحط ايه، احنا دول خلاص مش عايزينهم عشان ايه، نروق حوالينا كده. هنحط ايه، نحط معلقتين كبار نشا زي ما بعمل المهلبيه العاديه. انا ايه، هزود شويه عشان الميه دي شكلها كتير. تمام كده، وهطلعهم ايه، هقلبهم واطلعهم على النار اهو. فين اهو، زي الفل. هقلبهم كده الاول على البارد وبعدين اطلعهم على النار زي كأنك بتعملي مهلبيه عاديه. الخليط ده هو اساس التوميه بتاعتي، اللي هيديني اللون الفاتح، هيديني القوام الناعم، هيظبط لي شكلها زي بتاعت بره. في بيعملوها في زبادي ومايونيز وكده، حلوه برده، بس دي الاصلي اللي هي ايه، بميه ونشا. وهي طبعا كل ما ايه تدخل الثلاجه بتسقع اكتر، فاحنا عايزين. استني، ازيك يا اسيل؟ سوسه، ازيك يا حبيبتي، عامله ايه؟ يا حبيبي عامله ايه؟ تمام يا روحي، الحمد لله. انا هنا حاسه ان الخليط بتاعي محتاج شويه نشا، فشيف سايب بس يجيب لنا النشا. والفراخ بتاعتي اهي شغاله، الفرن بتاعي سخن، عشان اقول لكم دلوقتي هنعمل ايه في الفراخ دي. بس كده هزود شويه نشا صغيرين كده ما نقلب. لا، محتاج نشا اهو. انا المفروض اقلب النشا بره في شويه ميه عشان ما تكتلش مني، بس ان شاء الله مش هتكتل. هقلبها بس لحد ما الخليط كده يندمج اهي كده زي الفل. الخليط بتاعي طبعا انا المفروض اسيب الخليط ايه يبرد، بس احنا ايه ما عندناش وقت بقى، فهنعمل كله بسرعه بسرعه عشان ايه تشوفوا الحاجه قدامكم. هحط شويه اهو. طبعا يفضل ان الخليط بتاعي يبرد زي ما قلنا، لو في اي تكتلات ده كله هيتضرب في الخلاط. انا كده مش عايزه دي. تمام اهو، هبتدي احط ايه بقى. طيب احنا قلنا مقادير التوميه صح؟ طيب زي الفل، نقولها تاني. طيب طيب هنزل لكم مقادير التوميه على الشاشه، انا افتكرت ان انا ما قلتهاش اهو. حط ايه، شويه ثوم، شويه خل حبه حلوين كده، شويه ايه ليمون، الفراخ بتاعتي شغاله على النار تمام كده، وشويه ايه ملح. هتلاقوا بقى دلوقتي ان الخليط بتاعي لونه هيتغير. بصوا، هو دلوقتي شفاف، هيبتدي يتحول للون الابيض. نعمل لوك كده، لما التوم احس ان هو اتقلب انا بشتغل لوحده، هرفع دي الغطا ده وابتدي انزل الزيت بتاعي خط. هنشغل ده كده، فين الزيت اهو، دي خلاص كده مش عايزينها، ده استوى، خط رفيع خالص. اهو تدريجيا هتلاحظوا ان لون التومية ابتدى يتغير، ابتدى يبقى لونه فاتح. صوت الخلاط، انا هقفل ده عشان اعرف ايه صوت الخلاط. اولا لون الخليط بتاعي اتغير، صوت الخلاط ابتدى ان هو يهدى بعد ما كان شغال بسرعه لان الخليط بتاعي كان خفيف، فانا لما ابتديت انزل الزيت ابتدى الخليط بتاعي ايه يتقل. نشوف بقى ايه من فوق اهي، زي ما قلنا هي بيبقى قوامها خفيف، لازم كنت اسيب النشا بالميه تبرد، فايه احنا القوام بتاعنا هيبقى خفيف شويه، بس مجرد ما تمسك في الثلاجه هتظبط وتبقى زي الفل. احنا كده معانا الزيت بقى ده ايه، يعني تقديريا كده ممكن تاخد حوالي نص كوبايه، ممكن تاخد كوبايه الا ربع. بس هنشغل الاول ايه، لا يبهدل الدنيا، نفتح ده ونبتدي ننزل بقيه الزيت.
تدريجيا، اهم حاجه خيط رفيع. ابتدى الخليط بتاعي يتقل اهو، احنا بقى نحط الحبه دول وخلاص اهو معايا. بس كده خلاص كده. شوفها بقى من هنا، عشان هي فوق قوي فانا مش طالع. ده كده القوام بتاعها حلو جدا. بصوا ده اهو، مش عارفه هي باينه. هنحطها في بوله، ممكن ازود شويه زيت. طب شوف سيد، ممكن شويه زيت صغيرين. زي ما قلت لكم الزيت انا ما اقدرش اقول مقدار، لان هو بيبقى على حسب ما الكميه بتطلب، يعني ممكن ياخد نص كوبايه زيت، ممكن ياخد ربع كوبايه زيت. فايه هنضرب دي ضربه كمان كده. بتاعي بيكون، انا هحط شويه زيت بقى هنا كده عشان يظبط الشكل بتاعي، ورشه بابريكا لو في. اوكي طيب، التوميه زي ما احنا قلنا لما بتقعد في الثلاجه بتمسك، فاحنا ايه دول فاضل ممكن ازين بيهم، ممكن بالمعلقه هنتعامل. طيب الفراخ بتاعتي اهي، هبتدي ان انا ايه اركب بقى الطبق بتاعي مع بعض. ده خلاص مش عايزينه. شكرا يا شيف سعيد. شويه بابريكا كده بقى ايه يظبطوا اللون الحلو بتاعنا اهي. شوفوا ما خدتش وقت ازاي، وزي ما قلت لكم لو عندك حمص في الفريزر هيبقى يعني يديكي نتيجه هايله. عايزه تخليه انعم من كده مفيش اي مشكله. والتوميه بتاعتي اهي محتاجه طبعا تدخل الثلاجه اهي، مش هزينها بقى بحاجه عشان هي ايه مش محتاجه اهو. طيب نغرف بقى الرز بتاعنا سريع سريع كده بسرعه.